أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام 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 الله زي الذي نون زبنا الذين الزبلام لام زبلا الله زي الذي ننزبنا الذين حبش ميمهم عين زبنون عن سوازبسا لام زبر الف لا فلا تازيرتي صلاتي حزير ميمهم صلاتهم سوازبت صا لم زبر الف لا صلا تازيرتي صلاتي حزير ميمهم صلاتهم سين زبر الف سا حبش واهو ساهو نون زبرنا ساهونا سين زبر الف سا حبش واهو ساهو نون زبرنا ساهونا الذين هم عن صلاتهم ساهون. अगर हम आयत पर रुकेंगे तो पढ़ेंगे الذين هم عن صلاتهم